ما نخبيش عليك، انا لاعب دولي سابق، انا ما نجمش ندخل نشوف مقابله هكذا. يعني المسؤول نتاع النايب نتاع ال service تاع الديوان نتاع البيرو نتاع الولايه. parce que علاه كاين كما نقولوا على السلطات العليا يمدوا التفاته اللاعبين الدوليين سابقين. شوف، ماذا بكم تعلمونا واش من نهار يجي. ماشي غير انا ولا. طبعا نستناوكم احنا. لا، كاين عده لاعبين ما ماذا بينا تعلمونا قداه تجيو انتوما، احنا بقى نحضروا لكم احنا. ما نجمش نشوف مقابله مع الشعب انا normal. نعم، على كل حال هذا هو، رانا نترجاكم احنا. ما نتحوش، لازمو ما يعيطوا لنا ويقيموا لنا en tant que joueur international. الدخلة نتاع ال village، ايوا شوف راه كان واحد الحفر ثم حفر، ماذا بكم تصوهم. اكتبوا لي ماذا بكم كلمة تحيا في الشجر في الحجر في كل مطر. بقات لنا درك حاجه، شوف بن عيسى خويا، ماذا بيك كنت راعيونا حتى رقاصات قدام الباب يديروهم.